الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه জমনীৰাকবৰ আকবৰ ল إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وعلى آله وصحبه الذين كانوا كشاف الدجى وذكروا الناس بالقرآن تذكيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر, الله أكبر أكبر لله الحمد يا أيها المتقون يا أيها المسلمون إلى أن هذه اليوم يوم إيد الفتي كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل قوم إيدان هذه إيدنا الله أكبر الله أكبر স্ূর নাজেের স্্েপর স্ের সমেরে ক্েয়ে স্েরে دهل أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد يا أيها المتقون علم أن صدقة الفطر حق واجب لكل مسلم ومسلم من غر وعبد وذكر وأنثى او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقان الحميد لشان الصلاة والسلام على سيد المرسلين إمام المرسلين خاتم النبي نور مجسم حبيب الله حياة النبي آخر النبي حضور پاک صلى الله عليه وسلم في سورة آمرا ومكبرا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله ملاك يصلون على النبي يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آَمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيما الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على أزواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر الصديق رضي الله تعالى وشدهم في أمر الله وما عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه واصدقاؤهم حيان عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه واقضهم علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وفاطمه سيدات نساء اهل الجنه رضي الله تعالى عنها والحسن سيدا شباب أهل جنة رضي الله تعالى عنهما وهمجة أسد الله وصدر سوري اللهم اغفر عباس ووالده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله, الله في الصحاب لا تتكدوهم غدا من بعد فمن أحبهم فبحب أحبهم ومن أبقضهم فأبقضي أبقضهم وقويل أمتي قرني هم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ذل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وذكر اسم ربه فصلى الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد اللهم ارزقنا حلالا طيبا واسيا حتى الموت اللهم ارزقنا خلافة تاما على الآل اللهم شدد شملهم ودمر ديارهم اللهم مزق زمعهم اللهم مزق زمعهم اللهم مزق زمعهم اللهم إنا نزعلك في ونعوذ بك من شرورهم اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا والسماوات والآخرة اللهم احفظنا من كل وسوس الشيطان والدارين والساهرين والقاتلين والظالمين ولوم الدالايمين والتابطين من الكفرة والمقتدية والمشركين يعني اليهود والنصارى والهنود وغير ذلك من كل باتين الضالين من الفرقات الباطلين يعني الشيعة والمتدلة والقدمي والبهائي والوهابي والخارجي وغير ذلك من كل الباطل الضالين من الجنة والناس اجمعين بغيب مدادك وعزيم سلطانك وبي جَلَالِي وجهك وبي جَلَالِي وجهك وبي محبة ووسيلة آخر نبيك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سيف الله القاضي وآله وسلم آمين يا الله الصمد يا رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أذكروني أذكركم لي ولا تكفرون الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد